تحويل كلود إلى مصنع محتوى متكامل لإنشاء الفيديوهات بدون ظهور، سواء كنت بتنشر على منصات زي يوتيوب، فيسبوك، تيك توك، انستجرام. تقدر تستخدم الطريقة دي عشان تنشئ فيديوهات من قصة قصيرة تجيب تفاعل وتنتشر بشكل كبير جدا بدون الحاجة انك تولد فكرة او تكتب برومبت او تتعب نفسك في اي حاجة اطلاقا. كلود هيتولى المهمة وينشئ لك كل حاجة من الصفر. ويلا بينا نتعرف على الطريقة، واهلا بيكم في قناتنا مونستر للمعلومات. واول خطوة معانا ان احنا ننتقل على كلود اي اي، وانا بستخدم الفري بلان عادي جدا، ولكن اتاكد ان انت مختار خيار لو هنا عشان ما يستهلكش معاك ويطول معاك في الاستخدام. تاني خطوه هنروح على خيار كاستمايز اللي هو ظاهر هنا. لو فتحنا القائمه دي هتلاقي الخيار ده، نضغط عليه. بعد كده نختار على خيار كونكتور، بعد كده نضغط على علامه البلس هنا عشان نضيف كونكتور جديد. بعد كده نضغط على اد كاستم. بعد كده هنحتاج هنا نضيف حاجه اسمها الام سي بي، وهو سيرفر بنربطه بمنصه تانية عشان يستخدمها داخل كلود بشكل مباشر عشان يتولى عمليه الاوتوميشن في انشاء فيديوهات الذكاء الاصطناعي بدون ظهور وبدون ما نتعب نفسنا في اي حاجه اطلاقا. بعد كده هسيب لك رابط الصفحه دي، هتروح على هيكس فيلد تاخد رابط الام سي بي، وطبعا لازم تكون مسجل في هيكس فيلد وعامل اكونت عندهم، وهنسميه مثلا هيكس فيلد ام سي بي بالشكل ده. وبعد كده نضغط على علامه اد، مباشره هيظهر لي بالشكل ده. نضغط على كلمه كونكت، هيحولنا للواجهه دي ويطلب مني الاذن ان هو يوصل للحساب بتاعي على هيكس فيلد. اضغط له على الاو، فورا رجعني للواجهه دي وبيقول لي ان انت تقدر تتحكم في كل حاجه كلود اي اي يقدر يوصل لها. تقدر تحظره او تخليه يستأذن قبل ما يستخدم اي اداة، او تعمل له موافقه مسبقه على كل حاجه. انا انصحك تسيبهم على الخيار الافتراضي اللي هو يستأذنك قبل ما ينفذ اي حاجه. تاني خطوه ودي ضروريه جدا، ان انت هتروح على خيار سكيلز من نفس الواجهه، تختار على اد، وبعد كده تختار على كرييت سكيل، بعد كده نختار على ابلود سكيل، وهسيب لك السكيل دي وهي من انشائي بالكامل. فاتمنى تقدر المجهود وتعمل لايك واشتراك للفيديو ده وتسيب تعليق كويس. كل عليك ان انت هتجيب السكيل دي وترفعها هنا بالشكل ده. طبعا انا رافعها قبل كده فاضغط له على ابديت. بعد كده هرجع تاني وافتح شات جديد مع كلود. كل عليا ان انا هعمل سلاش واختار اسم السكيل، وهي اسمها فايرال ستوري انجن، وهو منشئ القصص الفيروسيه اللي بتنتشر على السوشيال ميديا. والسكيل دي بتخلي كلود يشتغل كماكينه انشاء محتوى بدون ظهور لفيديوهات من نوعيه محدده، بتخلي المشاهد يفضل يكمل الفيديو وبالتالي بيحصل على معدل مشاهدات عاليه. وكل ما المشاهدين كملوا الفيديو لفتره اطول، كل ما زاد اقتراح الفيديو لمشاهدين اخرين على نفس المنصه. ودي نوعيه الفيديوهات اللي احنا هنعتمد انشائها. هكتب لكلود ابدا بالعربي بالشكل ده واعمل سند. طبعا انا كتبت له ابدا بالعربي لان انت لو ما كتبتش كده هيشتغل معاك باللغه الانجليزيه عشان السكيل مكتوبه باللغه الانجليزيه. وزي ما قلت لك السكيل دي من انشائي بالكامل، فمش هتلاقيها على اي قناه تانية، وانا سامح لاي حد ياخدها ويشرحها عادي، مفيش عندي اي مشكله، لكن يحط رابط التحميل الاصلي. فورا قال لك اهلا بيك في نظام انشاء المحتوى. انت مش هتعمل اي حاجه الا انك تختار بس الحاجه اللي انت عاوزها. بيقول لك انت عايز القصه بتاعتك قصه اصليه مبتكره هو اللي يالفها من عنده، ولا عندك موضوع عايز تعطيه له وهو يعمل عليه القصه، ولا في ترند انت عايزه يشتغل عليه، او خبر او صوره. لو عندك صوره تقدر تبعتها له وهو يشتغل عليها، عندك خبر تقدر تبعت له اللينك وهو يشتغل على الخبر، في ترند معين عايزه يشتغل عليه هتبعت له برده اللينك وهو يشتغل عليه. يعني مثلا ترند كاس العالم ممكن تستخدمه. انا مثلا ممكن اجرب قصص اصليه مبتكره، او ممكن اكتب له بناء على ترند. فانا هعمل كده وهعمل كده وهوريك النتائج. فاختار قصص اصليه مبتكره. بيقول لي بعد كده انت عايز فيديوهات كوميديه بيكسر، ولا انمي، ولا عالم مصغر، ولا مغامرات، اكشن خيال، قصص رعب، غموض، اكشن سينمائي، ولا عايزه هو يختار عشوائي. فاختار فاجئني. عندك حاجه تانية في دماغك اكتبها هنا. فانا هختار مثلا بيكسر. بيقول لي بعد كده الجمهور اللي انت تستهدفه اطفال، ولا مراهقين، ولا شباب، ولا جمهور عام. انا هختار جمهور فيروسي عشان يستهدف اكبر فئه ممكنه من الناس تكمل الفيديو، سواء كانوا كبار او صغيرين. فدي المقصود بجمهور فيروسي، الصغيرين هيتفرجوا والكبار كمان هيتفرجوا. بيقول لي عايز كام فيديو، 1 او 5 او 10 او 20، او تقدر تكتب اي رقم هنا. فانا هكتب له مثلا 3، وهقول له عايز الفيديو يكون 15 ثانيه او 8 ثواني. هحدد له وليكن 15 ثانيه، واحدد ان هو يكون 720 9 الى 16 او اكتر من كده. انا اختار 9 الى 16 720، يعني ده ابعاد اليوتيوب وفيسبوك وتيك توك وكل حاجه. بيسالني دلوقتي انت عايز موضوع الانتاج يكون سريع ولا حاجه. انا اختار له متوازن، واختار ان انا هستخدمه على كل المنصات. ويقول لي جوده القصه انت عايزها ايه. انا عايزها فايرال، اهم حاجه فايرال يعني تنتشر وتكون فيروسيه على منصات التواصل الاجتماعي. فورا كلود بدا يفحص الادوات وبيعمل شويه حاجات كده في الباك اند، وبعد كده راح على هيكس فيلد، وبعد كده بيوصل لهيكس فيلد وبدا يحدد الحاجه اللي هو يستخدمها، ويكتب لي هنا قائمه بيقول لي ان هو هيعمل قصه بكذا بالاسلوب كذا، والجوده هتكون كذا زي ما احنا اتفقنا. ونموذج الفيديو اللي كلود شايفه يولد الفيديوهات بجوده عاليه وتكون فايرال هو سيدانس 2. طبعا ده احدث نموذج لتوليد الفيديو واتكلمنا عنه قبل كده كتير.
كتير، واكتب لي 3 افكار بافكار غريبه الصراحه. يعني هو عامل عصف ذهني وجايب افكار وبيقول لي ان الفيديوهات دي هتفايرال بنسبه 49%، وهنا 91%، وهنا 89%. لو عايز اقول له اي حاجه اكتبها له هنا. موافق هقول له على allow. هنا هو بيستأذنني ان هو يروح الى هيكسفيلد ويولد الفيديو، وفورا بدأ عندي توليد الفيديو بالشكل ده بالابعاد اللي هو كاتبها هنا، وطلب اذن للفيديو الثاني. هضغط له برده على allow وبدأ في توليد الفيديو. ده الفيديو رقم 3. هضغط له على موافق برده وبدأ برده في توليد الفيديو، وظهر لي هنا الاحصائيه بيقول لي ان هو جاري التوليد. خلينا نشوف الفيديوهات دي ولكن فور الانتهاء من انشائها. واظن انك مش هتلاقي اسهل من كده. سكيل بسيطه بترفعها لكلود، بيسالك بعض الاسئله وهو بتولى عمليه الافكار، بتولى عمليه كتابه البرومبت، بتولى عمليه التوليد، بتولى عمليه اختيار نوع الفيديوهات، بتولى الجمهور، بيعمل كل حاجه حرفيا. انت كل اللي عليك ان انت بس بتختار الاختيارات اللي احنا شفناها في الاول، وتكون رابط الام سي بي الخاص بهيكسفيلد اللي احنا اتكلمنا عنه. وكلود هيتولى عمليه توليد الفيديوهات تحصل على معدلات مشاهده عاليه. وزي ما انا قلت الفيديوهات دي بتخلي اي فئه تتفرج عليها، سواء كانوا كبار في السن، صغيرين في السن، شباب، مراهقين، بيتفرجوا على الفيديو. فبالتالي المنصات بتبدا تقترح الفيديوهات دي بشكل اكبر. تقدر تستخدمها على فيسبوك، تيك توك او يوتيوب شورت عشان تحقق معدل مشاهدات عاليه، وبالتالي هتزيد من ارباحك. واخيرا ظهرت معانا النتائج هنا، خلينا نشوفها. تقدر تحملها من هنا وتشغلها عادي جدا، وكمان تقدر تروح على هيكسفيلد هتلاقيها موجوده عندك. تقدر تشغلها بشكل اكبر عشان تكون الجوده احسن، وتقدر تحملها على الجهاز مباشره. خلينا نشوف النتيجه الاولى، وانا مستني رايكم تحكموا هل فعلا النتيجه تستاهل الفيديو ولا لا. انا شايف ان النتيجه دي ممتازه جدا ورهيبه، واكيد هتجيب تفاعل. يعني الفيديو جميل قوي، مش ببالغ لكن انا حاسه جميل. خلينا نشوف النتيجه الثانيه، يلا بينا. والله انا شايف برضو النتيجه جميله. هي دي الفيديوهات اللي بتفايرل عموما على السوشيال ميديا. انت تقدر تولدها باي نمط، عايز انمي، عايز اكشن، عايز سينمائي، تقدر تعمل اي حاجه. لكن الفيديوهات من النوعيه دي خصوصا اي حد في اي سن بيتفرج عليها، وانا متاكد ان انت اكيد شفت فيديوهات زي دي. خلينا نشوف النتيجه رقم 3. انا شايف التانيين اقوى من دي. لو عايز تبدا من اول وجديد هنروح برضو نعمل سلاش ونختار كده ونقول له ابدا تاني، وخلينا نجرب على بناء على ترند. وهنا بيقول لي اختار نوع الفيديو اللي انت عايزه او اسلوب الفيديوهات. تقدر تحدد عايزها برضو بيكسر او عايزها انمي او عايزها عالم مصغر. تقدر تحدد الحاجه اللي انت عاوزها. ممكن اختارها مثلا كوميديا، بعد كده اختار جمهور فيروسي. بيقول لي دلوقتي انت عايز تعمل فيديو عن ترندات عالميه ولا تقنيه ولا ترفيهيه او اي حاجه انت عاوزها، او ترندات سوشيال ميديا. انا ممكن اكتب له هنا اسم الترند، هقول له ترند كاس العالم 2026 المنتخب المصري، واختار مثلا عدد الفيديوهات. ممكن اختار 2 مثلا كفايه عشان ما اطولش عليكم الفيديو، واعمل سند واحدد برده 15 ثانيه. فورا قال لي تقرير الترند، عمل بحث في السوشيال ميديا او على الويب وجمع شويه معلومات، وقال لي بعد كده ملف المشروع المطلوب. مصر في كاس العالم، الاسلوب هيبقى كوميديا والجمهور فيروسي، والعدد هيكون فيديوهين و15 ثانيه والكلام ده كله. وكتب هنا الفيديو الاولاني شخصيه بتشبه محمد صلاح وشويه كلام كده. فانا خلينا نشوف الفيديو مباشره، بلاش نضيع وقت. احنا اصلا عاملين الاداء عشان ما نقعدش نقرا ولا نكتب برومبت ولا نفكر حتى في الفكره دي. مبدا عمل السكيل وكلود مع الام سي بي بتاع هيكسفيلد، ان انا ما اتعبش نفسي ولا اضيع وقت في انشاء افكار. انا هقول له بس انا عايز عن كذا، وكلود هيتولى بقيه المهمه في كتابه البرومتس وعمل كل حاجه انت محتاجها. خليني اوريكم النتيجه مباشره عشان ما اطولش وقت الفيديو. واخيرا ظهرت لنا النتائج بتاعه الترند كاس العالم. خلينا نشوف كده الفيديو ده، لكن خلينا نروح نشوفه على منصه هيكسفيلد عشان تكون الشاشه اكبر. ده فيديو الطياره. It is the royal procession. التفاصيل كلها ممتازه الصراحه. خلينا نشوف الفيديو الثاني.
فيديو جميل برضه يعني. هو المفروض كان يرفع صورة شخصية من دول، المفروض احنا كنا نقول له كده، ولكن مبدئيا الفيديوهات جميلة يعني. وفي النهاية دي كانت الطريقة ازاي تستخدم كلاود في ان هو يعمل لك افكار لا تنتهي بالمعنى الحرفي، بدون ان انت تتعب نفسك في اي حاجة، وبدون ما انت تفكر ولا تعمل اي حاجة. وفي النهاية هسيب لك رابط السكيل اللي انا استخدمتها ورابط الام سي بي الخاص باكس فيلد في اول تعليق وفي الوصف. كان معكم احمد من قناة مستر المعلومات، وسلام. وفي النهاية يمكنك الاشتراك في قناتنا مونستر للمعلوميات لمشاهدة المزيد من الفيديوهات لتنمية مهاراتك. شكرا لكم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.